ازيكم يا احلى ناس، عاملين ايه؟ قبل ما اقول لكم فكره الفيديو صلوا على النبي يلا بصوا. فكره الفيديو النهارده ان انا لسه عامله اصلا البيت اللي احنا فيه ده، فلما انا عملته اتبقى اوضه فاضيه، فانا عاوزه احول الاوضه دي لغرفه جيمنج والعاب وكده. اهو هي دي يا جماعه الغرفه اللي اتبقت، فاحنا هنعملها كلها غرفه جيمنج والعاب وهنظبطها يعني. فقبل ما نبدا ما تنسوش تحطوا لنا لايك واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان كل ما انزل فيديو يجي لكم وتكونوا انتوا اول ناس تشوفوه. طيب يلا بينا بقى. بس طبعا الكرتونة دي لازم اخدها عشان اجيب فيها الحاجة اللي هحتاجها، عشان يعني لو لقيت حاجة ما ينفعش اننا نشتريها نحطها في الكرتونة. ايوه صح. قولولي ايه رأيكم في الاوتفيت؟ انا عارفة يعني ان محدش بيلبسه قد كده، بس يعني لقيتها انها حاجة جديدة يعني فقلت اجيبها. فراولة، الشوز فراولة، الكاب فراولة، الدريس نفسه فراولة، فكده يعني. يلا بينا. بصوا يا جماعة، اكيد ان غرف الجيمنج بيبقى فيها مكتب وكده، بس احنا هنشقلب الفكرة، يعني مش هنخلي فيه مكتب، احنا هنخليها مثلا غرفة لكذا شخص. فاول حاجة انا جيت البيت دون عشان اخد اللي هي الحاجات دي، فهاخدهم. بصوا، لانها تبقى غرفة لجميع وسائل التسلية او لحاجات كتير من وسائل التسلية، فاحنا هنفتح كده البتاع دي وهنلاقي عندنا اللي هو ده، ناسي اسمه بس تقريبا اعرف اسمه بالانجليزي، ما علينا. بصوا هناخد اللي هي الخيمات دي، ممكن نروح نجيب تاني من المخيم، وهناخد دي لاننا لسه هنروح نجيب من الماركت. ويلا بينا نمشي من هنا. وجيت هنا عشان اجيب، طبعا هي غرفة جيمنج فاهم حاجة فيها اللي هما الجيمنجات دول، اللي هو الدراع، فهنجيبه. فهنجيب دي. اقول لكم ايه رأيكم تقعدوا تيجوا في الاخر لما انا اخلص؟ هاي، جات لكم تاني بعد ما رتبت الاوضه. انا طبعا طافيه الاضواء لان لما يعني غرفه الجيمنج لازم تكون الاضواء مطفيه، ولكن يكون يكون فاتح نور بسيط بسيط بس. فدي الفكره يعني. او ممكن نجيب لمبه ونحطها لما نكون محتاجينها نفتحها وكده يعني. وطبعا بصوا هنا كده، دي جبتهم مثلا للرأس لما نكون محتاجين كده يعني. جبت 4. وطبعا ده من المكان بتاع الموسيقى، وده انا وريتكم انا جايباه منين، ونقدر نجيب منها من المخيم كمان. واللي هما الكرسيين دول كمان جايباهم من المكان بتاع الموسيقى. واللي هو الدراعين بتوع الجيمنج دول كمان طبعا انتوا شفتهم زيادة، جايباهم من البيت الصغير اللي هو الاساس بتاعه ما بيتحركش، جايباه من الغرفة بتاعت البنت. واللي هما دول اصلا موجودين هنا، يعني معظم الحاجات موجودين جوه هنا في المستودع ده. وهنا طبعا ده ركن للقراءة، بس طبعا لسه هحط هنا كتب، لسه اروح اجيب الكتب واحطها. وبجد اتمنى ان تكون الاوضه عجبتكم. وبصوا يا جماعه، اصلا اللي عارف اختي كنزي، انا اصلا ما عنديش اختي اسمها كنزي، الشخصيه اللي بتطلع معايا اسمها كنزي، دي شخصيه مش حقيقيه، ولكن اختي الحقيقيه اسمها منى. انا هجيبها دلوقتي اخد رايها. منى، تعالي واوريكي حاجه. بصي قوليلي رايك في غرفه الجيمنج دي. بجد جميلة جدا يا ندى، تسلم ايدك. طيب عجبتك يعني ان نقدر نجيب لوننا فيها ونلعب؟ ايوه بس الصراحة يعني المفروض كنت تجيبي مكتب. طيب استنوا يا جماعه جابلكوا اهلا منوش. طبعا يا جماعه هي مش نفس لون شعري لكن قريب منه، اللي هو الحته البينك دي هي اختارت اللون ده. ولا استنوا نروح نعمل لها شعرها زينا. طيب يلا يا منوش قولنا كان ايه رايك في الاوضه، نفتح بس الانوار. بجد الأوضة جميلة جدا. يلا بينا دلوقتي نعمل حفلة لا طبعا دلوقتي يا منى مش هينفع يعني. بصي يا جماعه، أنا هنا كنت عماله اقول لها اظبطي صوتك وهي مش عارفه تجيب اي صوت، اصل صوتها نفس صوتي، فهي مش عارفه باي طريقه تجيب انهي صوت. يعني رونا اكيد نايمه وما فيش حد صاحي. ثانيه يا جماعه اوريكم حاجه. منى روح هاتي جيرسي. ايوه اكيد هي دي جيرسي. طبعا انتوا استغربتوا لان ده كان اسمه بوني، لكن انا اصلا اكتشفت ان هي قطه مش كلب، فسميتها جيرسي. وفي كل اوقاتها بحبها اصلا. دي كريمه جيبها نو.
طيب وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش طبعا تحطوا لنا اللايك والاشتراك في القناة وتصلوا على النبي وسلام. see you soon. ايوه صح، قبل ما نودع ما تنسوش تكتبوا لنا فكرة الفيديو الجاي. سلام في اي مكان.